صمود الأمازيغ عبر القرون. صمود الأمازيغ عبر القرون غزا النيرات وراع النجوم. وكم أزعجوا نائبات الليالي، وكم دوخوا المستبد الظلوم. سلوا تبرية يذكر تبريوس تكشر ناس يوالي الهجوم. 8 سنين يسارع روما، 8 سنين يسارع روما، فدق المسامر في نعش روما. وأوحى له الأطلس الوحدوي فوحدنا فانطلقنا رجوما. سلو بربروس يجيبكم فراشن من جرجرة كيف أجلى الغيوما. وقالوا أراديون بالكاف أودى هل الموت عيسى تداوي الكلومة؟ وهذا أغسطينس بالاعترافات سانت أغسطين، وهذا أغسطينس بالاعترافات حير عبر الزمان الفهومة. وأسقف بونة أصبح قديس قرطاجة مذبث فيها العلومة. وكان أغسطينس فخر البلاد وكان بها الفيلسوف العظيمة. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة تسابيحه من حنايا الجزائر. الشرشال هلا تذكرت يوبا يوبا الثاني الشرشال هلا تذكرت يوبا ومن لقبوا عرشك القيصرية، ومن مصروك فنافست روما وشرفت أقطارنا المغربية. وباها بشرشال جنة عدن وزان حدائقها السندسية. أما كان أول من خط رسما لوجه جزيرتنا العربية أما كان أول من خط رسما لوجه جزيرتنا العربية أما شاد يوبا بشرشال للعلم أول جامعة أثرية. وهذا بوليوس كان طبيبا يدين له العلم بالعبقرية، وأبدع في قصص الحيوان فأثر في القصص الأموية. وكان الأفارق في منتداهم بروما يخصونه بالتحية. وكان بوليوس قاضي روما ليمناه ترفع كل قضية. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر تله كالصلاة تسابيحه من حلايا الجزائر. أولئك آباؤنا منذ عيسى وكان محمد صهرا لعيسى. ولاح الصباح فهز السكارى وأجلى الندامة ورد الكؤوسا. وأيقظ حلم الليالي الحبالة وأسرج في الكائنات شموسا. وأهوى على البغي يذر الجدوع ويغرس في الجبروت الفؤوسا. وأهوى على البغي يذر الجذوع ويغرس في الجبروت الفؤوسا. وحذر آدم ظلم أخيه وسوى الحظوظ وأعلى الرؤوسا.
لئن حارب الدين خبث النفوس، لئن حارب الدين خبث النفوس فلم يغمت الدين هذه النفوس، لئن حارب الدين خبث النفوس فلم يغمت الدين هذه النفوس. ولم نكن ننكر آباءنا، ولم نكن ننكر آباءنا، أكانوا نصارى أكانوا المجوسا، وهل كان بربر إلا شقيق لجرهما، هل لا نسينا الدروس. إذا عرب الدين أصلابنا، إذا عرب الدين أصلابنا فلا زال أحمد صهرا لعيسى. إذا عرب الدين أصلابنا فلا زال أحمد صهرا لعيسى. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة، تسابيحه من حنايا الجزائر. وهبنا العروبة جنسا ودينا، وهبنا العروبة جنسا ودينا، وإنا بما قد وهبنا رضينا. إذا كان هذا يوحد صفا ويجمع شملا رفعنا الجبينا، وإن كان يعرب يرضى الهان ويلبس عارا أسأنا الظنونا. وقلنا كسيلة كان مصيبا وكاهنة الحي أعلم منا، فأهلا وسهلا بأبناء عم نزلتم جزائرنا فاتحينا، ومرحى لعقبة في أرضنا ينير الحجى ويشيع اليقينا، ويعلي الصوامع في القيروان، ويعلي الصوامع في القيروان ويرفعها للدفاع حصونا. يبث المراحل في كل فج فراعت أساليبه العالمين، وبادله السمر تبرا بملح، وبادله السمر تبرا بملح، وما كان فزان عنه ضنينا، وما كان جوهر إلا مدينا لعقبة يوم استقل السفينة. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة، تسابيحه من حنايا الجزائر.